الله. القادسية بطل الكاس من الحين اقول لك يا احمد، سجل الكلام هذا عندك. راح اسجل بطل كاس ولي العهد القادسية. ها؟ بحولي خالص. بعد خالص. كاس الامير. وازيدك من الشعر بيت. قول. في عيد الفطر وفي عيد الاضحى وفي عيد نادي القادسية طال عمرك. سلام، هذه قوية. اي والله، والحمد لله على نعمه بدر المطوع. والله هذه رسالة حق مدرب المنتخب، اتمنى تشوف المستوى، اتمنى تشوف منو قاعد ينقذ نادي القادسية. بدر المطوع وصلني النهائي خليجية وقاعد يفكني من الازمات، فوجود بدر المطوع بالمنتخب ضروري وضروري وضروري. هذا عشان خاطرك يا احمد، اللي قاعد يسويه بدر مطوع. هذا ردك، مو يقول لك بدر راح يجيب لنا العيديه الثانية. هذا هو، هذا بدران، هذه العيديه الثانية. الحمد لله على نعمه بدر المطوع. بيتزي، هذه رسالة حق بيتزي. بدر قاعد يسويه مو طبيعي. بيتزي شوف، اتمنى يشوف بعيونه، هو ما شاء الله يلبس نظارات واسال الله يشافيه. منو ما يشوف بدر؟ منو ما يشوف بدر يا اخي؟ هذه العيديه الثانية، هذه هي حبيبي يا ابو سعيد. اسطورة، اسطورة الكره الكويتية من غير منازع، بدر احمد المطوع. انتهى الكلام يا احمد. هديت عيدي وجيتكم يا الملكي. هذه واحدة. شو اسمك؟ ساره. تحب القادسية؟ ايه. تموتي على القادسية؟ ايه. شو اسمك؟ عثمان. عثمان، شنو يعني لك القادسية؟ لبس القادسية؟ تحب القادسية؟ قد ايه؟ وايد. وايد. شو اسمك؟ عايشة. عايشة كاتبة والله انتو عيدي يا القادسية. ما في وفاء من الجمهور احسن من هاتين الصورتين. عيدكم مبارك. وعيد ثاني، عيدين، وبدر المطوع الكبير عطانا احلى عيديه. هذا بدر المطوع، هذا اسطورة الكويت. واقول لك شيء، انا متعجب من النصر. شنو طموحكم في كاس ولي العهد؟ يبي يفوز. اذا انت بتلعب مسكر كذي، وين بتفوز وين بتصعد؟ اذا انت ما تقول شلون تصعد؟ مطرود منه واحد. اذا لا انطرد ال game الثاني، هو من ال game الاول قاعد يتسدح. انا الحين اقول حق الفرق كلها اشوى سووا درجتين وخروكم عنه. اسوأ شيء كان الدمج، واشوى الحين وخرتوا هذا لعب. هذا وين تشوف كره؟ وين تشوف اذا الفريق هني 11 لاعب ورا كان. اوصف بدر في كلمة. متعه، سعادة، اسطورة. ما بدر ما ينوصف بكلمه، كلمة قليله جدا في حقه. هذا بدر المطوع. عيدك مبارك. عيدك مبارك. عيدك ما ابي اكسر كافي. عيدك مبارك. وعيدية بدر لكم اليوم. والله هذه اجمل عيديه. هذا العيد عيدين اليوم، عيد الفطر وعيد بدر المطوع وعيد القادسية. اقسم بالله اللي يقول ان بدر المطوع مو اسطورة والله ما يفقه كره القدم بذرة واحدة. هذا بدر المطوع، واللي ما يستدعيه حق المنتخب هو الخسران، مو المنتخب، هو خسران بنفسه اقسم بالله. جاتكم العيديه؟ جتنا العيديه وحطيتها، وان شاء الله 12 دقيقة في عيديه ثانية وعيديه ثالثة باذن الله. 12 دقيقة شنو؟ 12 دقيقة بدل ضايع. خلاص بدل ضايع، مو مشكلة. وبدران هذا بدر، انزين وحطوا عينكم عليه، استدعوه شهر 6 وتشوفون المنتخب شلون. يعطيك العافية يا حبيبي. قبل لا اسال ابى اسالك سؤال، شلون هد العيد وجاي حق القادسية اليوم؟ يا القادسية. ليش هد العيد؟ ما القادسية هي عيدية، هي أجمل عيدية. ها؟ هي أجمل عيدية القادسية. أنا شنو أقول لك بعد؟ شنو أقول لك بعد؟ كلامك حلو. أكثر لاعب تحبه بحياتك منو؟ بدر. بدر المطوع؟ إيه. ها؟ إيه. تحب بدر؟ منو عقب بدر؟ شنو نقول حق بدر اليوم في عقب ما أعطاكوا عيدية؟ أقسم شكرا، يعني مو عارف شنو أقول. إيه. كلمة شكر ما تكفي لكم؟ إيه. بس بدر يعني كان المباراة يعني مسكرة حيل يعني. Coach don't go. Okay.